أخباركم؟ ياكم عمر. اليوم ياكم حلقة جديدة من لعبة تحدي البناء. خلونا نبلش. طبعا آسف السبب، صارت ظروف وهواي وأشياء. أنا مسوي والله زمان. أوه شوفوا هذا لابس قط، هذا مو مثلي. هي بس البنطلون والخيار. مين الباكر؟ واو شوفوا زي الجوايا. ما بعمو شي يبيع بالله، ما يبيع أي شي. عمو معفن. لا أريد أباوع. راح أبني كل شي. راح أبني لي بيت. راح أبني بيت. أريد تركيز. لا هذا بيت يغنيته ما سواه. اللعبة ما متعودة. شمام أطوار. يا شباب شلون اسوي هذا شو يسموها؟ شلون اسوي السقفية يا بلوك؟
ساخن سوي والاشتراك الطلاق هذا البيت من الطفل ما أعرف شنو. نعم تروح تقعد لك شوية. أجل فكرة. طبعا لا تنسون تشتركون القناة. قعدوني لما يصير الهم. تعالوا خلينا نبني.
توت ملك. اليوم وصلنا وياكم لنهاية الفيديو. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، ومع السلامة.